السلام عليكم. إذن تحية الإخوة المعركة غادي تلفن ديال اللايف. نتمنى إن شاء الله لقيت المرة مليح لقيت المرة مليح ومستوى الحمد لله، يعني الأمور متواصلة. بداو منيح يعني يوميا نقيكم ديال اللايف. بالنسبة للأشغال نهارا تقريبا إن شاء الله يعني نوض غدوات يعني متمدرين يمكن قيمة نهارا شي حاجة بريكولاج يمكن توشى إن شاء الله. بالتالي الأمور سالت غتمدرين الحمد لله. وعليكم السلام أخويا خالد. ونتشكايو ذا المرة كي خيجين بارتاجي سامحتيا جزاهم الله خيرا. عليكم السلام خويا جمال، تحية متبادلة السي محمد. السي جمال الله يحفظك اخو محمد، بارك الله فيك. وجد تحية الاخوة المعركة غادي تفهم ديال اللايف وجزاهم الله خيرا اللي كيخليين بارطاجي، ونتمنى الله سبحانه وتعالى غادي يقبل زي جميع المحسنين يساهم ديال العمالة. مشتورة ميجن عمل صراحة مادام بقى نبدا يعني نفس الكلام ديال اللايف، يجن صدقة جارية وايضا يجن مصلحة عامة. ولله الحمد. ونتمنى الله سبحانه وتعالى هذيك البركه يعني ديال الصدقات المحسنين، ولله الحمد. مشتورة من الامور متواصله بفضل الله سبحانه وتعالى، ايضا بفضل المحسنين يساهم من ديال العمل ونتا. وايضا حتى مش دوم منيح يعني غاخرج مجموعه بريدان في انتظار ان شاء الله المبادره القادمه ان شاء الله. من منيح يعني ابريد نار تاع فوق تيزنات دي تسزيار تاع فوق تيزدغ مزيده يتزدغ يعني دغه مدرين، وهذا يتقض يعني حتى الماني جا لانه شفنا تقريبا خدمه زير وسط. اذا الجزء الني مهم، ونتمنى الله سبحانه وتعالى هذا يوفق ان شاء الله باش نخدم الجزء الني قريبا ان شاء الله. ودني مبادره في الافق ان شاء الله، نتمنى نسال السنه ان شاء الله عندكم صديني يعني دواد استراتيجيه غناخذ دواد سمحتي تفوش توقع خلايف وتوري خوالو. سمحتي مريت علي تحديد تكست قد فوشت ما شاء الله نهار فوشت جن حرارة ما شاء الله تشهد توري خوالو ديال الشاشة. والمهم نشكو توري خشا ديال الشاشة أمضو منيح يعني الجزء تبارك الله يكمل. يعني قيمة الجزء ونتا يعني أزنك شي حاجة نتوفنا لأنه يتس دواري حين يعني متمضرين ويعني وانت جيش هذا وانا شي بارتشي نقارشين يتفتغوني نعرسي. إذا إن شاء الله في الشهر يخدمن. إذا ماني يقيم من خدمات الجزء اللي دوم تشي نخدم روخا
القمه يعني مشينا حتى لصوات، يعني الحمد لله الامور غاديه. وايضا نبداو من الناط يعني الابرده واقع بريد من السجا يتاوي حتى البريد ديال زكيت يوسف وديال مجموعه السكينه. نتمنى ان شاء الله تريش المبادره، يعني ان شاء الله شي مبادره باش يخدم ان شاء الله. وانا منيخ اي حاجه هو استحشاء، لان الانسان ما نمون جماعه فنون اي حاجه تخدم باقي مجموعه بريد المسراح خاطر يعني وجماعه مدينيخ لانه مجموعه الاماكن ان شاء الله ماني مهج الساكنه. انقى بريد ديال الشهر نعذر ونعذر شويه حتى ان شاء الله ما يجمو الداتيرين سالا كلشي يعذر. الله يبارك فيك السي جمال. وتوري خوالي الشاشة فوشت تعلق الله يرحمنا. وايضا حتى ايضا النداء ايضا الساكنه بالنسبه لبريده يكون قاصد شريط كريم محمديا يعني بريده من السجا، لانهم مشتوري بريده يحصى يسيج مجموعه النقاط يعني خصها ديري ولد. اذا نتمنى ان شاء الله يعني بريده مستقبلا قبل ما يخدم خصو يبدا تفكر هذا السي حيمان يجد يعني ثموات هذيك الزيتون يجد يعني شي حاجه غو بريد. لانهم لا بريد ويريو يعني ما واش يحتاج المنظر ويعني يعني الفائده نسناقش خصها ديرها بريد يريو. ونبقى امشي ماني واجين تفدرين يعني وادي نبور حتى الدعث ولا انت زيتون او الذي نسونتا هذه يعني شي حاجه غبريد، لان الانسان يعدل بريد غيهداه الناس. وثاني حاجه يتبيش الصدقه جاريه يعني ما يبدا يعني ماشي يعني ماشي ضياع ويضيع والو. وعليكم السلام خويا توفيق. خير من خويا توفيق تواريخ جديد قران لانه فوشت مش الشاشه الرؤيه غير ديال التليفون والو. واش نمشي انا الرجل جي غاري ولا يعني الرجل جي اوتوماتيك يعني وديني والو جينا الرجل هو فشت. خويا توفيق التليفون حماه. شنو مرة تواري مسوي توري حنين داديت. يوزن كي جا ندير لايف ما توارى مشى ما يجيش الكونيكسيون. عليكم السلام يا امين. وعليكم السلام عادل. وعليكم السلام خويا عادل. يعني مسمى بريده لانه يتفض بالنسبه لي مدرين شي ما خدي بحفوره يعني لا خدني تورا راح جيتها جبت نعراسي. والحمد لله بريده مهم بزاف مدو منيخ لان بريده كثير مسجل هي مجموعه الساكنه يعني بريده موازيه بريد النعراسيه. والحمد لله يعني جيتها الرعراسي يعذر مع فاين. ومدو منيخ نتمنى ان شاء الله هذه مبادره تنغني للمستقبل ان شاء الله وباش يعني نواصل ان شاء الله اعذر حتى ان شاء الله نعذر كل شيء. لانه كبدايه وايضا يعني كفكره خصنا نستثمر يعني الفكره ثانيه باش ان شاء الله نعذر ابريد النار. يعني ابريده الصفوف يعني درينا نفخوا بريد على راسي.
بالنسبه للمدرين هذه الجزء وين سوا الداعي وسك كيسبها الربيع منيح ان شاء الله يعني حمي نمشي نتويزا ولا الاخوان ندخل باش تنكس لان الربيع يوزغ يمكن هذه تشكل خطورات من السينيخ الله يحفظ بعد شويه السيخ خدامن قبل جبت على راسي الله عافاكم مرة اللي كيحيين بارطاجي جزاكم الله خيرا والتحيه مرة ما يجي قاعد السلام وانتويري لان الحراره تفوشت حتى الشاشه التليفون يعني وضيت هاشا خصي نروح غثيري باش تسنخمي التوران يعني هيا بريد مع راسي عملو منيخ يعني الله يعاون اسف راه صاحبي سلمان الراجل قايدين اللايف اخ صاحبي سلمان كمان عندي دي شني غير الله يعاونكم دي حسين صافي السنخ عطاق شويه واه هادي بيتي ساعه هاك الله فيك خالد زروالي تحية متبادلة سي خالد الصورة واضحة المشكل في الصوت المشكل في الصوت والصوت السي خالد زروالي امو تسريده يمو ملي خليك تسقع كتخلي زيكوتور يمكن مرات تسرمى يمو مليح يمكن امو تسرمى مليح خويا خالد جاو بايت كنا ما تخلي زيكوتور يعني شنو تيكيتن اصلا واعد السوير حد مينو مي تكلي زيكوتور مرات تسرمى صحيح هو شي ماني ديني مشكل ديال الصوت واه على حساب المايك يمكن ازج خمو هنا ما يكخ لي زيكوتور هذا يتسرب الصوت مليح مليح صافي ايوا نكلي زيكوتور انا ما ددناني نذكر نسن شي نقد لي زيكوتور غير باش يعني نسقارب الصوت يعني الميكرو لانه اصلا هو نستعمل بوس السناطه وغادي يسيوي لحد اذا نكسوه شكرا السي خالد الزروالي خويا رشيد حرود تحياتي خويا رشيد الله اكبر على الحق
السي اخ جاي كيما قلت. رافيري لا اله الا الله. السي خالد لي الصوت متوسط، اذا خصك تقرب التليفون ديالها. يمكن غير المشكل ديال لي زيكوتور النيخ امدو النيخ يقيم الجزء اولته. النيخ يقيم الجزء اولته يتصل ضروري ثنيك باش هادي جي تنحيض ان شاء الله. ملي غنكمل نديها الجزء شي حاجه توفنا لانه السفود غوبريدين وين يعني ما عندش تشرمو في الانسان يكتشف السنه تايتا ويديها عوض يعني طون صالي خرجع. اذا نمشي ندير شي حاجه نتوفنا وهذا الحيض هو لا يمكن غير المشكل ديال المايك ديال الميكرو لي زيكوتور تصيل تقرب تبارك الله. نعرف فوش ترحمو كانت شويه نعوين الحمد لله. ندور ماني خدمن وعليكم السلام خويا دريس الشهر. الصوت مليح واسي سمير امين سمير يمكن تدخل ما يمكن تدخل زيكوتورا يعني غير يمكن المايك خصو يسكارطو كمو باش غادي يتسرع. من المشكل هو الحمد لله تزوجت اصلا واخا يعني خصني كريتيري باش تسمحني التعليم على الحياه وليله قيده وها قخدا وتشمينوه جيد مليح قخداو باش نتحية الاخوان مبارك اللي تفهم غنسريشها والله يجزي جميع المحسنين حتى اذا كاين بارطاجي ولا ايضا دائما تشارك كاع بالبركه يعني للصدقات المحسنين ونتمنى الله سبحانه وتعالى يزيدني قبر وان شاء الله ولله الامور غاديه ان شاء الله. وفيك عليكم السلام. عليكم السلام ورحمه الله. العافية خويا ربيع.
السي دريس أكشر أين وصلت الأشغال؟ أشغال تعليق النش إنما توريخ مليح تفوت التليفون والو الشاشة وتوريخ مليح الأشغال السي دريس أقشر إن شاء الله قش كنوضغ زيت نوضغ هو زيت المقبرة أيضا يعني دائما نحن الصور خنضرين لأن أبريدي ماشي عندو غير خنضرينوها وإنما لازم مجموعة السكينة مجموعة السكينة والصفو حتى لبريدي هكا زكيه يوسف يعني أبريد مهم وأيضا أبريد العرسي أبريدنا مهم بالنسبة للسكينة يعني زيت نتفق زيت نتفق الساعة بوحفورة أتفضها بوحفورة أتفضها يعني جيتا وان نمسجا على ذوني العرسي نسيت كلام دروس السيارة شدوا أقصدنا يرجع وتوري خوالو دي الشاشة حمينيش نجاو بيه شخصيا راح غتيري عادي غتسنخ زعت تعاليق ما شاء الله تفوشت نقول لا ولكن كانت شوف النعوين ديال الحوايات مليح لا شوف يلا راحت سيسي الله أكبر كبيرا والحمد لله بكرة وأصيلا. الله أكبر. اللهم صل عليك حسن الله. سبحان راسي أين غالي. سيدي جزاكم الله خيرا لما كيف بارطاجي شي كنسمي للعمل نتقي خيري في سبيل الله يعني حتى اي هدف يعني مادي او لا شي حاجه من الله سبحانه وتعالى يقبل لانه سديج متويزه ايضا ديال الصدقه جاريه اي شخص يساهم باي طريقه يعني جميع الطرق في سبيل الله. اللهم امين يا سي محمد شكرا. اللهم ارحم جميع اموات المسلمين يا رب العالمين. ماكني وين تبدل؟ لا لا ماكني وين تواريخ تبدل؟
زاد زاد. يمكن نقطع في اللايف وتشكاخ مرة انك غادي يدفن وإذا ديال ديوران السلام سامح حتى وزري حد يعني ربما تفوشت يعني تفوشت ماشي ربما تفوشت توري غبو الشاشة. جزاكم الله خيرا وشكاخ مرة انك خاكين بارتاجي انك خاكي تابع العمل هو وتمنى الله سبحانه وتعالى الزخ يقبل ويقبل جميع المحسنين ويجن تحيه خاصه الجاليه الجند الخارجيه مثلا خاصه صحاب شعب بوحفوره وتمنى الله سبحانه وتعالى اديرين مليح راني هنا طاونصان ايضا هذيك ايضا حتى سي ربي العالمين هذيك البركه ذي رزق انسان وصراحه يعني يجن الشغل الصفراح ونتمنى ان شاء الله هذه قيمه يعني جمع تمون نقيم المون باش ان شاء الله نعذر من اجل المصلحه العامه نعذر كل شيء يعني امضوا مقاخش يعني الفضل الهدف انه هو تمونت لان اليودان مرام مره خرج مصلحه عامه سي ربي العالمين يتعاونيتن هي افضل من العمل ودمنايا وان شاء الله نشتغل متواصلين الاخوان كيخيط فعل المنايا خاصه مجموعه يودان يعني قارس جنود الخفاء جزاهم الله خيرا ويعني تراد يودان جمعا سي ربي العالمين جسني قبر جزاهم الله خيرا ودمنايا وان شاء الله في وشا اليوم في التواصل ان شاء الله باش يقيم الجزء ونتا ذم كاعرس الكمر دنتا خليني ان شاء الله انتقل المبادره اسره ان شاء الله من منيخ دغيس نبري دغيس نزيار تحت فوق دغيس نغا نزيدا دغيس نغو مشينا يعني غادي السقوط نغو مشينا يعني الانطلاقه مبرده هو ونتمنى الله سبحانه وتعالى هذا يعاون غا المرحله يعني غا امشاني وني باش تكمل وايضا ترجى ايضا يعني المساعدات لجميع المحسنين في انتظار ايضا يودان اذا يخشي الوعود ايضا يودان يعني اذا يعني اذا خدنا يعني باش يعني غاصلنا الاراده باش يعذروا بليدنا ننتظر ان شاء الله يعني المساهمات نسنا دايرين والحمد لله رب العالمين هذا يعاون باش نكمل كل شيء ونبدا وسامح حتى مره وزري حد السلام عليكم الف ان شاء الله.